لعلاج التهاب الحلق، اللوزتين والكحة ناخذ كوب من شاي الكركم مع الزنجبيل والقرنفل. هذه المواد تعتبر من أقوى المضادات الحيوية الطبيعية اللي تقلل الالتهابات في الجسم وتقضي على البكتيريا، الفيروسات، وتسكن الألم. الطريقة: ناخذ ملعقة من الزنجبيل المبشور، 5 حبات من القرنفل، وملعقة من الكركم الطازج أو المجفف، رشة فلفل أسود لأنه يزيد من امتصاص الكركمين في الجسم. آخر شيء نضيف المي ونخليهم على النار لين ما يغلي. بعد ما يبرد نقدر نضيف العسل الطبيعي ونشرب كوب إلى كوبين في اليوم. سلامتكم.